يلا أحمد مورا، يلا قوس، خلي التار يرجع من جديد. تشيك مرتي بالشرع والقانون يا أحمد مورا. هي صارت مسؤوليتي، يلا روح من هون. إذا مرتك عمل اللازم يا صواش بلدار، بتنظف شرفك أو أنا متأكد من شرفي أحمد مورا. أنت ما بيطلع لك تطول لسانك على شرفي، وما راح اسمح لك تلمس شعرة من شعراتها، فهمت؟ قلبت النظام فوقاني تحتاني، حط عقلك براسك. أنت مالك أكبر من النظام اللي صار له أكثر من 1000 سنة. طلع منيح يا أحمد مورا، نحن بأي سنة؟ أنا إلي تقويمي الخاص صواش بلدار. خلص الموضوع بسرعة. منشوف. يلا نمشي.